قرية اسمها بركان صعدت للنهائي بفضل مجهوداتها وتشجيع سكانها البسطاء، لكن لم يساعفها الحظ. هي قرية أمازيغية صغيرة فقط، فعلت ما عجز عنه المدن الكبرى. شكرا لجميع اللاعبين بدون استثناء على قتاليتهم ودفاعهم عن ألوان الفريق. الهزيمة واردة، هذه هي سنة الحياة. أن تقارع فريقا كالزمالك له تاريخ حافل في البطولات الإفريقية وترغمه على ضربات الجزاء وأمام جحافل من المشجعين، فهذا بحد ذاته إنجاز. لنأخذها كتجربة أولية وسنعود إن شاء الله في قادم المنافسات أكثر قوة وشراسة. برافو نهضة بركان، كنتم رجال. دمي برتقالي، أفتخر كوني ابن بركان ومشجع نهضة بركان. رغم خسارة اللقب سوف نبقى أوفياء لفريقنا. شكرا نهضة بركان. التاريخ أن هناك قرية صغيرة جالت إفريقيا طولا وعرضا وشمالا وجنوبا وشرقا وغربا، وفي الأخير هزمها الفأر ظلما في بلاد الفراعنة أمام أعين الناظرين. كنتم رجالا يا أبناء القرية الصغيرة، بركان دمى في القلب. أنتم أبطال في أعيننا، لسنا جمهور المناسبات لكي نترككم تقاتلون وحدكم. دائما وراءكم تعيش النهضة، ارفعوا رؤوسكم يا شباب. كنتم رجالا، كنتم أبطالا وستبقون أبطال. شكرا لكم، شكرا لكم. وضربات الترجيح مجرد حد.